مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، يبارك ربي ويزيدك، يبارك ربي ويزيدك يا خويا الخدام. هيا صحة شريبتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه مهنة واحدة أخرى، هذه مهنة صناعة البلور بالطريقة البدائية. هون السيد كيفاش يحمش الفحم حاشيكم في الفرن. هذاكم الأفران الزوز، والسيد هذايا يستعمل البلور ينفخ فيه بالفم بالطبيعة طريقة بدائية كما قلنا، لأنه ما ثماش لا compresseur لا ثم حتى شيء. هذاك الفرن تراو فيه هذاك الماعون، وهذايا السيد هو يقبل من عنده السلعة ويعبي في الصنادق. هاكم غادي زاد البلور مخبين غادي السلعة. هذا مش كاير نتاع المواد اللي يستعملوهم للبلور. والسيد هذايا أو عنده المزانات يعبي في السلعة اللي تحضر باش يقع الترويج نتاعها. هذه هي مهنة البلور بالطريقة القديمة. مشاهدة طيبة للجميع. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزان، اللي دور الناعورة وخويا الخبان. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزان، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. واللي ياخذ منك صورة، واللي ياخذ منك صورة ويصنع أفلام.